عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديدة. اليوم باش نشوفوا في الفيديو نتاعنا comment extraire une base de données de prospects. دونك كيفاش نعملوا باز دو دوني فيها الشركات، فيها نوامر التليفون نتاعهم، لي زادريس ايميل نتاعهم، فيسبوك، لينكدين، الانستغرام نتاعهم. مي سكي بلوز امبورطون هو كيفاش نخرجوا نمرو التليفون ولا ادريس ايميل. سي سا لو بلوز امبورطون. اذا كان انا نحب نعمل اون كومباني دو نيوزليتر نكونتاكتي بها عباد، اذا كان باغ اكزومبل انا فريلانسر نعمل في الديزاين ولا نعمل في الكوميونيتي مانجمنت ولا نعمل في لو ديفلوبمون ويب دي زابليكاسيون موبيل، نحب نخرج اون باز دو دوني تاع دي زونتربريز اكس انتربريز، نحب انا نعطيهم لي سيرفيس نتاعي. دونك باش نشوفوا كيفاش نجموا نعملوا الحاجه هذيا بالوتي فانتوم بوستر. في الفيديو اللي فاتت اللي باش نحط لكم اللين نتاعها في الديسكريبسيون وباش تخرج لكم في الفيش من الفوق على اليمين، باش نحط لكم الفيديو القديمه اللي شفنا بها فانتوم بوستر كيفاش نجم نقوي في الريزو نتاعي نتاع لينكدين، وشفناها اللي هي حاجه تري انتريسون. دونك نبداو مع بعضنا. احنا تويكا كونيكتي على الفانتوم بوستر نتاعنا كيما العاده، باش نعاود نعمل بيكم دوره خفيفه على الفانتوم بوستر باش نوريكم لي الاسوام ديجا نتاع فانتوم بوستر. كيما قلنا فانتوم بوستر هو سي ان اوتي اللي فيه بليزيور روبو اللي يخليك يحسن لك لوتيليزاسيون تاع انترنت في الحياه اليوميه نتاعنا، والا في خدمتنا، والا في اي حاجه. دونك نجموا نقويو في الانستغرام نتاعنا، في الفيسبوك نتاعنا، في لي جروب فيسبوك نتاعنا، في الباز دو دوني دي ايميل، في برشا حاجات. دونك نهار نشوفوا نوفيل فيديو مع بعضنا. دونك لهنا الليست نتاع الاسوام، فما الفري فور ايفر هذايا بلاش فلوس على طول. دونك عندك 10 دقائق كل نهار من الاستعمال، كما قلنا قبل 10 دقائق ماهوش انا كونيكتي على الكونت، 10 دقائق استعمال نتاع روبو اللي هي زاده حاجه باهيه. وعندك الساعه في النهار ب $30، $70 اللي هذايا من احسن ما فما، معناتها تاخذ 3 سوايع في النهار، واللي هذايا بطبيعتها تنجم تولي تدخل بها في الفلوس انت اذا كان عندك بليزيور كليون قاعد تخدمهم. بريف باش نجيو للليست نتاع لي فانتومز اللي عندنا الكل all categories، وباش نختاروا جوجل ماب سيرش اكسبورت. باهي باش نجيو على جوجل مابس باغ اكزومبل، باش نعملوا اون ريشيرش على société développement société informatique tunisienne informatique، نزيدوها لو تيرم تونس. دونك حشتنا بهم الكل في تونس. دونك هنا خرج لنا لي ريزولتا اللي قاعدين نشوفوا فيهم. هنا انجي ملتيميديا، هنا اي تي سولوشن، هنا برين انفورماتيك، يونا بليزيور. دونك باش نعملوا كوبي لللين تاعنا وباش نجيو باش ندخلوا في الريشيرش. دونك لهنا عطينا باش نحطوا له اللين تاعنا، والا فما دونك هنا فما برشا حاجات نجموا احنا نعطيوهم له، مي احسن لين احسن شوا هو ان نعطيوه اللين تاع الريشيرش نتاعنا باش ينجم هو الاكستري الليسته كامله نتاع لي بروسبي اللي احنا قاعدين نلوج عليهم. دونك باش نعملوا سيف. دونك باش نختاروا احنا اللونغ لهنا لو كومبورتمون نتاع الروبو اللي باش يخرج لنا الليسته. دونك هنا باش نختاروا سوا انجلي سوا فرنسي سوا سبانيش سوا ايطاليان اللي هو. دونك اعطاك هنا ان اكزامبل كيفاش تكتب، معناتها قال لك هنا enter the two letter ISO code. دونك فما في لي كود ايزو. دونك سبانيش هو اس، فرنش هو اف ار. دونك احنا حشتنا بالفرنش. دونك احنا حشتنا بليستا نتاع هو حتى هنا باغ ديفو 200، احنا نخرجوا 300 اون ليست دو 300 سيف. نتعداو لي سيتينغز مانوالي. دونك اللونسمون مانويل ولا النوتيفيكاسيون جوست كي كان فما اشكال. وبيان سور هذوما الكل انا فسرتهم في الفيديو اللي فات بالديتاي. اذا كان تحبوا تنجموا تلقاوها لا فيديو
كما قلت لكم في الفيش من الفوق، والا باش نحطها لكم في اخر الفيديو والا في اللين في الديسكريبشن. انت عديو سيف. Donc Google Maps Search Export inactive. On va faire le lancement وباش يبدا في الريشيرش نتاعو. دونك لو روبو تويكا بدا يخدم. فوالا تويكا مازلنا في 0%. دونك توا باش يبدا الريشيرش نتاعو. فوالا دونك خرج لنا 2 résultats تويكا sur 300. دونك تويكا خسينا الفيديو ورجعنا. تويكا كملت وعدت لو روبو، عدى اكزاكتومون 10 دقائق و20 ثانية في الاكستراكسيون نتاع لي دوني اللي لقيناهم في جوجل مابس. دونك نعملو لهنا الريزولتا هاكا ريزالت بون سي اس في، نعملو طلع على الريزولتا نلقاو لهنا 38 باج. دونك نعملو تيليشارجمون. دونك والا نجمو نتيليشارجيو من هنا ديريكتومون. مي on a téléchargé le fichier interne CSV. Excellent. Donc نرجعو للداشبورد ونسكروها هذايا الجوجل مابس. دونك نفسخوهم هذوما الكل. هنا هذوما خادم بيهم قبل. دونك الكل باش نسكروهم. اكسلون. فوالا نرجعو للي فانتومز نتاعنا all categories. تويكا حشتنا بالايميل. دونك كنا في جوجل ماب سيرش اكسبورت. تويكا نجيو للايميل. دونك الايميل عندنا لهنا داتا سكرابينج كراولر. دونك نستعمل الفانتوم هذايا. اعطانا هو لهنا جوجل سبريدشيت تمبليت. دونك نعملو طلع التمبليت نتاعنا اللي هو طالبها. دونك créer une copie. دونك طالب هو ان فيشي كيما هكا فيها ليستا فيها لي زيميل هكا هو. هذا شنو حاجته. دونك نجي انا للريزولتا نتاعي. دونك نحل جوجل شيت. accéder à Google Sheets. création نتاع fichier vide ونعمل هنا importer. في الامبور باش نعمل drag and drop نتاع الريزولتا هذا نتاعي باش نستنى l'importation. Voilà, donc remplacer la feuille de calcul, détecter automatiquement, importer les données. Excellent. دونك هنا عملنا الاكسبور تاع لي فيشي تاع لي ليان هذوما الكل. دونك نشوفو لهنا نلقاو لي ليان جوجل مابس نتاعي كلهم تاع شاك انتربريز. فوالا دونك هو وقف في 191. دونك احنا في تونس بركة، في تونس عندنا 191 شركة اللي موجودين على جوجل مابس بيان سور. 191 شركة في تونس العاصمة اللي هما احنا حطينا 300. دونك ما فماش 300 فما كان هذوما. انا في الفيشي نتاعي هو طالب لي لي سيت ويب نتاع الشركات اللي انا حاجتي بهم. دونك نفسخ لي 3 سيت ويب اكزامبل اللي هو عطيهم ونجي لهنا الويب سايت. باهي هو ساعته دابور عطانا التايتل اسم كل شركة، الريتينغ نتاعها على جوجل مابس. دونك الكاتيجوري، الادريس نتاعها، لي سيت ويب، التليفون، ليماج هنا. بون برشا حاجات. جو سيليكسيون لي سيت ويب نتاعي الكل. نعمل كنترول سي بور كوبيي ولا نجيو لهنا كوبيي ديريكتومون. نرجع الفيشي نتاعي التمبليت اللي هو حاجته بها ونعمل كولي. دونك فوالا هنا كولي. on a collé
toutes les entreprises اللي عندنا. Bien sûr, il y a du vide, comme des entreprises ما عندهمش des sites web. Donc voilà. Donc هنا شنو نجمو نعملو؟ بون بالكونت نجمو نعملو كنترول زد باش نحيوهم الشركات هذوما الكل. نجيو في الكولون هذايا ونعملو ان فلتر. كريي ان فلتر. دونك باش نوليو نسيليكسيونيو جوست لي زونتربريز اللي عندهم دي سيت ويب، فهمتني؟ دونك نجي لهنا افاسي حاجتي بالفيد، هذوما كلهم ما عندهم دي سيت ويب. دونك هذوما سواء اذا كانك انت tu développes les sites web تنجم تبروبوزي لي سيرفيس عليك، لي سيرفيس نتاعك عليهم ديريكتومون تكلمهم في التليفون. سينو احنا ما نستحقوهمش لهنا باش نفسخوهم. هوب دونك ريالمون في تونس عندنا ابوبري اون ليست محترمه كيما هذه اللي قاعدين نشوفوا فيها نتاع شركات انفورماتيك ما عندهم دي سيت ويب. تنشوفوا قداش الليسته اللي قاعدين في الاخر. دونك هنا جوست اون فا لي زيفاسي اون فا فوالا. دونك نحيو الفلتر بتاعنا افاسي. اوكي هوب باش عملت كنترول زد. Ok, on va les sélectionner, on va les effacer directement. Là, je vais effacer, tout sélectionner. Ok, donc on a les sites web. قعدونا لي سيت ويب نتاعنا. دونك من ليست نتاع 282 قعدنا 191 انتربريز عندها سيت ويب. دونك je vais sélectionner هذا الليني هذا الكل، كنترول سي، نرجع لهنا كنترول في نحي الويب سايت. فوالا دونك هذايا هي لا ليست كومبليت نتاع لي زونتربريز اللي عندهم دي سيت ويب. دونك تويكا باش نحاولوا من هنا باش نحاولوا نطلعوا لي زيميل. دونك اون فا بارطاجي. copier le lien, donc remplacer l'année, donc نحطوها éditeur, copier le lien, terminer, et on va mettre le lien ici, save. donc الداتا اللي حاجتنا بها احنا تويك شنو هي؟ اسونسيالمون احنا حاجتنا بالزيميل باش اذا كان نحبوا نعملوا اون كومباني دو نيوزليتر. مي سينون نجمو زادا ناخذوا لي فون نمبرز، فيسبوك لينكس، انستغرام لينكس و لينكدين. سيف نتعداو للاكزيت كونديشن. هنا دو بريفيرونس نخليو كل شيء كيما هو. نتعداو للبيهافير كيف دونك number of websites to proceed per launch. دونك هنا على كل لانسمون قداش باهي. هنا باش نعطيه 100. هنا معناتها وقت اللي انا جوي كليكي على لونسي من بعديكا قداش باش يخرج لي من داتا من لي سيت انترنت هذوما. دونك انا حتى 100 تويكا سيف لو لانسمون مانويل ولي نوتيفيكاسيون جوست اذا كان فما عندنا اشكال. سيف et on va lancer le robot نتاعنا يخرج في لي دوني. يلا جو نستناو. دونك لهنا مازلنا تويكا في 39% ومازال باش ياخذ برشا وقت. هنا وصل للاكستراكسيون نتاع 41 سيت ويب على 100. دونك مازال باش ياخذ شويه وقت. عدينا مديده باهيه واحنا نستناو. بريف دونك باش نقص باش نجمو ديريكتومون تعداو للريزولتا باش مازيدش نطول عليكم الفيديو. دونك فوالا هذا الريزولتا نتاعنا اللي هو result.csv. عملت له تيليشارجمون. نحلو الفيشي نتاعنا
دونك نحلو ان جوجل شيت ونعملو لامبور. انا نحب ياسر نخدم بجوجل شيتس على خاطر ياسر ساهل و خير من الفيرسيون ديسكتوب. دونك importer directement, on fait le drag and drop, importer les données et voilà. donc نلقاو روحنا لهنا قدام لا ليست اللي اخترناها نتاع لي سيت ويب اللي احنا كيما قلت لكم قسيت عليها في 42 مي مازال نزيدو نستناو معناتها اكثر كان تخرج لنا تعمل لنا ليكستراكسيون نتاع الباز دو دوني اللي احنا طالبينها الكل. دونك نبداو من هنا باغ اكزومبل simac.tn فوالا. دونك نلقاو الايميل نتاعهم وهذه هي الحاجه بلوز امبورطونت، هي الايميل نتاعهم اللي احنا كيما قلنا قبل اذا كان نحبوا نلانسيو ان كومباني دو نيوزليتر باش نبريزونتيو بها لي سيرفيس نتاعنا ولا الحاجات اللي احنا نعملوها. دونك ديريكتومون نحب ناخذوا الباز دو دوني هذا نتاع الايميل والا باش نكونتاكتيو بالواحد وواحد. بغيت هنا نلقاو الفيسبوك نتاعهم. دونك كوبي لو لين نعملو طلع voilà. donc simac entreprise informatique. donc simac.tn تزيد لهنا نلقاو نمرو التليفون نتاعهم، نلقاو لي دوني الكل لي بوبليكاسيون اللي قاعدين يهبطوا فيها. دونك هنا من بعديك نتعداو brain.com. donc brain.com.tn مخرج لنا ميساج ديرور this site can't be reached. دونك نجربو نشوفو شبيه الويب سايت نطلع نلقاو اللي السيت ويب فيه اشكال. دونك même si consulter quand même j'ai دخلنا لي سيت ويب مي c'est un site malveillant يعتبروا مو سيكوريزي l'antivirus نتاعي. دونك ما دخلش للسيت هذايا. دونك le site web n'est pas sécurisé et tant mieux en tout cas. نتعداو tsi.com.tn نلقاو الانفو @tsi.com.tn نلقاو فيسبوك نلقاو لينكدين نتاعهم. فوالا. دونك نكبروا شويه في لي سيلول. يب فوالا tsi.com.tn. لهنا عنا هذايا ERP et solution informatique. ندري شنو اسمها لهنا gérance informatique. voilà gérance informatique. نلقاو emploi@giranceinformatique.com. نلقاو دونك لا ليست نتاع 42 انتربريز 42 سيت ويب اللي احنا حاطينه اللي 42 انتربريز. نلقاو لي انفورماسيون اللي احنا طلبناهم الكل. فوالا هذا هو كل بور سيت فيديو. الفيديو الجاي اللي باش نعملوها باش نحكيو على انستغرام. باش نعملو اون فيديو على انستغرام كيفاش تقوي في لو نومبر دو فولوور نتاعك، كيفاش تخدم باللي روبو باش تقوي البريزونس نتاعك سور انستغرام. دونك ستي تونت باش تعرف الفيديو تاع انستغرام بور بيانتو. مرحبا بكم وان شاء الله تكونوا استفدتوا. وكالعاده تابعوني على لي ريزو سوسيو نتاعي اللي باش يظهروا لكم اللوطه تاويكا. تلقاو فيهم تنجموا تلقاو فيهم دي انفورماسيون اخرين والا دي فيديو اخرين اللي ماهمش موجودين لهنا على شين يوتيوب. واذا كان عندكم اي سؤال والا اي كومنتير اكتبوه في لي كومنتير سور يوتيوب. ومرحبا بكم و على بروشين. باي باي.